السلام عليكم العشران، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ تحياتي لكم اينما كنتم. معكم عبد الصمد، فيديو جديد اليوم. خوتي، في هذا الفيديو غادي نتحدث لكم على واحد القصة ديال واحد السيد اتصل بيا هاد اليومين هادي وقع لي معاه plan، صراحة plan خايب. المهم غادي نعاود لكم هذا ال plan هذا، بقاو معايا حتى الفيديو حتى الاخر. اول حاجة غادي نرحبوا بالمشتركين الجداد، فمرحبا بكم خوتي، والاخوان اللي مشتركين معنا ما تنساوش ديروا لنا like الفيديو، تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم، وفعلوا جرس التنبيهات. هاد اليومين اخوتي جالس حتى كيصوني التليفون، كيصوني ليا التليفون، كنشوف النمره، جاتني النمرة غريبة شويه، ما مولفش. انا قلت راه شي واحد من المتابعين بغى يتصل بيا يسولني على شي حاجة ولا بغى يهضر معايا ولا شي حاجه، ولكن مصوني عليا في الواتساب. هو هاد السيد هذا مصوني عليا في الواتساب. دابا الواتساب دابا هنا فيه مشكل، ملي كيصوني عليك شي واحد في الواتساب هو راه كيسمعك ولكن انت ما كتسمعوش. علاش؟ حيت هنا كي دايرين الحظر للواتساب، ما يمكنش لك تهضر فيه مكالمه، خصك حتى تنزل واحد التطبيق VPN نزلو في التليفون عندك، عادي يمكن لك تهضر في الواتساب. المهم قطعت عليه، ما سمعتوش مزيان، الو ما الو، الصوت مقطع شويه. نزلت هذاك ال VPN وصونيت عليه، الو السلام عليكم. الكلمة الاولى اللي غايقول لي واش كاين شي فلوس؟ وحنا راه المغاربة بشكل ملي كيسولك شي واحد يقول واش كاين شي فلوس صافي كتكحل بالعمى، واش كاين شي فلوس؟ قلت له شكون معايا بعدا؟ قال لي واش كاين شي فلوس؟ شكون معايا؟ شوية كنسمع التماميع، حولي العيد، ناري قفرتك ناسي، عاد تفكرني واش جا ماشي فلوس، راه خاص الشوايه، خاص المجمر، خاص الفاخر، خاص بزاف ديال الحوايج. والله يكون في عوان المساكين في هاد العواشر هادي وصافي الخوت، والله العظيم الصراحة تيبقاو فيك شي وحدين، تيبقى كتشوف شي واحد مسكين مثلا عنده ثلاثة الدراري خاصو يدخلهم المدرسة والحولي، وكتلقاه مسكين كاري ومضارب مع الوقت. المراة كتقول لي خاصني الحولي، هو خصو يقري الدراري، تيولي بنادم راسو مقطع، ما عارف لا يقدم لا ما يوخر لا والو. هي بلادنا في الصراحة بلادنا لا اله الا الله وصافي، ماشي نقولوا بلادنا خايبة ولا شي حاجة، راه الله يحسن العون لكل شيء، ولكن اخوتي حاولوا تساندوا بعضياتكم، حاولوا تعاونوا بعضياتكم. كنتي غتشري حولي مثلا ب 50000 ريال، نشري انا ب 45، وهذيك 25 هذيك 5000 ريال نعاون بها شي واحد خويا ولا شي واحد كنشوفو مسكين عنده وليدات، وهذه كاين اللي كاري، كاين يلا فرحتي وخلصتي لي عاونتي باش يخلص الكرا، ولا عاونتي باش ياخذ فويخرات، ولا عاونتي باش ياخذ الشوايه، ولا راه كتجي كبيرة. هو بغيتكم اخوتي تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وساندوا خوتكم وعواشركم مبروكه كاملين، وكنتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش تدعمونا، ومرحبا بكم، تابعونا على الفيسبوك، تابعونا على الواتساب، مرحبا بكم، شي اسئلة ولا شي حاجة مرحبا بكم، تلقاو الرقم ديالي في صندوق الوصف. تحياتي لكم، شكرا بزاف، كان معكم عبد الصمد، نتمنى الفيديو يعجبكم، peace.